واش بنتي؟ واش بابا؟ واش راكي؟ لاباس. الحمد لله، وين راكي؟ واش راكي ديري؟ نحوس على واحد الحانوت. واسمو؟ بلا بيدو. واش يبيع؟ يبيع حوايج تاع اطفال مخدومين هنا في بلادنا الجزائر. ماذا بيا نشوف انا هاد الحوايج اللي مخدومين هنا في بلادنا، وريهولي تشوفي. اه بابا اللي صبتو. وراهو؟ وري تشوف. اي والله غير هو. هاي نمشي نقطعو نشوفو هاي. بلا بيدو راني جيت بابا، روح تشوفيني. هاي ارواحي نشوف. بنتي كي شابه بصح واش بيك؟ تلفت لي بابا، كاين بزاف حوايج ما على باليش نخيل العيد. اي صح، وقريب العيد عبالك. ايه وقريب العيد، فانا لازم نكون شابه، نكون هاد ال collection تاع العيد. كيما نديرو حاجة شابه، انتيا قيسي وانا نخيلك حاجة شابه. شايفه هاد اللاطه بابا جاني مليح؟ جاك الله يبارك، تهبلي. مش هكا تقولي ماما؟ كيفاش ما فتقولك ماما؟ داك الزين داك الزين، الله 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 يبارك على بنتي. خموس عليك، جاك يهبل يا بنتي. بابا، على بالك قالت لي طاطا ولات الحانوت. واش قالت لك؟ قالت لي هادو كامل حوايج خدموهم هنا في بلادنا الجزائر. صح، منتوج بلادنا. ايه منتوج بلادنا، هادي ال collection تاعهم وحدهم بابا، شابة حطها لك لف. كي جيت لهاد الحانوت اكتشفت بزاف حوايج جدد وشابين. اهم حاجة هاد الحوايج منتوج بلادنا، مخدومين بجودة عالية ومعايير عالمية. هادي لا تشوفوا فيها la collection تاع بلا بيلو.